الشاي هذا رائح، جت ما احتجناه في هذا البرد. نعم، يذكرني بالأيام الخوالي. أهلاً فيكم متابعينا الكرام في حلقتنا الرابعة. اليوم موضوعنا بهم كل بيت تقريباً، السعال، سواء كان جافاً أو مع بلغم. رح نحكي عن وصفات طبيعية فعالة جداً. قبل ما نبدأ، لا تنسوا تدعمونا بالإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. والآن هيا بنا لنبدأ. أكيد يا علي، أكيد. الإجابة بكل بساطة هي نعم، نقدر نتغلب عليه طبيعياً، بس في نقطة مهمة جداً وهي السر كله. لازم وأول شيء نعرف إحنا بنتعامل مع أي نوع من السعال بالضبط. ممتاز يا صالح. طيب، خلينا نبدأ من الأساس. اشرح لنا ببساطة، إيش هو الفرق الجوهري بين النوعين الرئيسيين للسعال؟ تمام، شوف يا علي، السعال الجاف هو اللي تحس فيه كأن في شيء بيحك أو يضغضغ في الحلق، مزعج جدا وما بيطلع معه أي بلغم. أما السعال الرطب أو اللي بنسميه المنتج، هذا تحس بثقل واحتقان في الصدر، والهدف منه هو إنه الجسم يحاول يطرد البلغم وينظف نفسه. يعني فهم الفرق هذا هو أول وأهم خطوة عشان نختار العلاج الصح. واضح جدا. طيب، خلينا نمسك السعال الجاف أولاً، هذا اللي كأنه خدش في الحلق وما يخلي الواحد ينام بالليل. إيش أفضل الوصفات الطبيعية له؟ أول وصفة معانا هي زي البلسم الفوري للحلق الملتهب، وهي شراب العسل والليمون والزعتر. تحضيره سهل جدا، بس مفعوله سريع وراحته محسوسة على طول. والشيء الحلو في الوصفة هذه هو كيف كل مكون يشتغل مع التاني. يعني العسل بيعمل طبقة حماية ويهدي الحلق، والليمون بفيتامين سي اللي فيه بيخفف الالتهاب. أما الزعتر، وهذا هو البطل هون، فيه مادة اسمها الثايمول اللي بترخي عضلات مجرى الهواء، وهذا اللي بيوقف نوبات السعال المزعجة. وهذا الكلام مش مجرد وصفة جداتنا، لا، الموضوع مدعوم علمياً. فيه دراسة نشرت في مجلة محترمة جداً وجدت إنه خليط العسل والزعتر كان فعال أكثر من بعض أدوية السعلة الكيميائية، خصوصاً في تخفيف كحة الليل عند الأطفال. شيء مبهر فعلاً. بس عندي سؤال تاني يا صالح. طيب، ماذا عن السعال الجاف اللي الواحد يحس إنه طالع من جوا الصدر، اللي يكون أعمق وأقوى؟ هل الوصفة الأولى تكفي له؟ سؤالك في مكانه تماماً يا علي. هنا الوضع يختلف ونحتاج شيئاً أقوى ومخصص أكثر. هنا يجي دور جذر الخطمي. سر قوته في مادة عجيبة اسمها الميوسيلاج أو الصمغ النباتي. هذه المادة زي الجل، بتعمل طبقة واقية على الأغشية المخاطية وتعزلها عن أي تهيج. وهنا أهم نقطة، طريقة التحضير. عشان نستخلص المادة الهلامية هذه صح، لازم نستخدم النقع البارد مش الغلي. يعني نتركه منقوع لساعات طويلة، ممكن ليلة كاملة، عشان المادة الصمغية تطلع كلها في الماء. الناتج رح يكون سائل لزج شوي. هذا السائل يغلف الحلق من جوا ويهدي السعال العميق بشكل فوري تقريباً. وعشان نكون مطمئنين، هذا العلاج مش بس شعبي، هو معترف فيه رسمياً من هيئات صحية مهمة زي هيئة الخبراء الألمانية اللي تعتبر مرجع عالمي في طب الأعشاب، وهذا بيأكد لنا إن فعاليته وأمانه مثبتين لعلاج تهيج الحلق. ممتاز جداً، كذا نكون غطينا السعال الجاف تمام؟ طيب، خلينا نروح للجهة الثانية من المشكلة، السعال اللي معاه بلغم، اللي تحس الصدر مكتوم وثقيل والبلغم مو راضي يطلع. إيش الحل هنا يا صالح؟ في الحالة هذه هدفنا يختلف. نحتاج أعشاب نسميها مقشعة أو طاردة للبلغم، وأول وصفة معانا لهذا الهدف هي شاي الزعتر واليانسون. هذا المزيج بالذات مصمم عشان يساعد الجسم ينظف الصدر ويطلع البلغم بسهولة. هذا الخليط يشتغل بطريقتين. أولاً، الزعتر مش بس بيطهر الجهاز التنفسي، لا، هو كمان بيرخي العضلات، وهذا يخلي الكحة نفسها منتجة أكتر، يعني تطلع البلغم بشكل أفضل. وبعدين يجي اليانسون، ودوره إنه يخلي البلغم التقيل واللزج أخف وأسهل في الخروج. ومرة تانية، هذا الكلام عليه دليل. منظمة الصحة العالمية بنفسها بتوصي بالزعتر كعلاج مساعد لمشاكل الجهاز التنفسي زي السعال، والدراسات العلمية في مجلات متخصصة بتأكد أن اليانسون له خصائص طاردة للبلغم. معلومات ممتازة، بس هل في شيء أقوى؟ يعني وصفة ممكن نعتبرها زي السلاح السري؟ وصفة ما تطرد البلغم وبس، لا، تروح لجذر المشكلة وتعالج الالتهاب اللي هو السبب البلغم أصلاً؟
بالضبط يا علي، سؤالك ذكي جدا وفعلا فيه سلاح سري زي ما قلت، وهو شاي الزنجبيل والكركم. هذا المشروب القوي جدا مش بس للبلغم، هو بيشتغل مباشرة على أصل المشكلة اللي هو الالتهاب. طريقة عمله مزدوجة وفعالة بشكل لا يصدق. الزنجبيل له تأثير مسخن، بيزيد الدورة الدموية في منطقة الصدر ويساعد على تفكيك البلغم اللي لازق وصعب يطلع. والكركم بمادة الكركمين المعروفة هو مضاد التهاب من الطراز الأول، بيقلل التهاب مجرى الهواء نفسه، يعني بيعالج المشكلة من جذورها. هذا كلام كبير. طيب، بعد كل هالوصفات المتخصصة لكل نوع، هل في وصفة خلينا نقول جوكر؟ وصفة ذهبية وشاملة من الطب التقليدي تنفع لكل أنواع السعال تقريباً؟ موجودة، وهي وصفة ممكن تستغرب منها شوي لكنها فعالة بشكل لا يصدق. شراب العسل والبصل. الطريقة بسيطة جدا لكنها ذكية. إحنا ما بنطبخ أي شيء، منخلي العسل هو اللي يستخلص كل المواد الفعالة من البصل على مهل خلال ساعات، والنتيجة هي شراب علاجي مركز وقوي جدا. والتفسير العلمي وراها مقنع جدا. البصل فيه مركبات الكبريت، وفيه مضاد أكسدة قوي اسمه كيرسيتين. هيدي المواد بتشتغل في اتجاهين، بتقلل الالتهاب وفي نفس الوقت بتشتغل كمضاد للهستامين، وهيدا اللي يخليها ممتازة جدا للسعال اللي سببه تهيج أو حتى حساسية. والآن لازم نوقف عند نقطة يمكن هي الأهم في كل الحلقة. السعال يا جماعة هو إنذار أو رسالة من الجسم، ولازم نسمع لهذه الرسالة. الوصفات هذه رائعة ومفيدة، لكنها أبداً ما تغني عن استشارة الطبيب. في علامات خطيرة لازم ننتبه لها وما نتجاهلها أبداً. لو السعال استمر أكثر من 3 أسابيع، أو كان معه حرارة عالية، أو لا قدر الله دم، أو ضيق في التنفس وألم في الصدر، هنا لازم نروح للطبيب فوراً. صحيح كلامك يا صالح، ونحب نأكد للجميع أن هذا المحتوى هو لأغراض التوعية والمعرفة فقط، وما يغني أبداً عن استشارة الطبيب المختص، وممنوع طبعاً إيقاف أي دواء وصفه الطبيب من تلقاء نفسنا. شكراً جزيلاً لك يا صالح على كل هالمعلومات القيمة، وشكراً لكم متابعينا على حسن المتابعة. صالح، نتمنى للجميع دوام الصحة والعافية، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة اللي راح نتكلم فيها عن الوقاية والعلاج بالأعشاب من أمراض الشتاء.